الشناوه في اسبانيا خلاو المشاريع ديالهم والديور ديالهم ورجعوا لبلادهم. الصين سمحوا في المتاجر ديالهم وسمحوا في بزاف ديال المحلات ديالهم اللي كبار، وسمحوا في المولات ديالهم هنا في اسبانيا ورجعوا للبلاد ديالهم. سمحوا حتى في هذاك الحوايج الثمينة ديالهم، يعني سمحوا في كل شيء، ماشي حتى خواو المحل ولا شي حاجه، خلاوه كما هو بهذاك العالم اللي فيه كامل، الاثمنه اللي فيه، هذاك الشيء كامل اللي فيه، وسمحوا فيه ومشاو بحالهم، رجعوا بحالهم لبلادهم. علاش؟ السبب الوحيد الخوت هو انهم كيتوقعوا الحرب تقريبا من هنا شهرين او 3 شهور هنا في اوروبا كامله، وهما علاش خايفين بزاف وبغاو يرجعوا لبلادهم. يعني هما دائما كيتوقعوا الاخبار من قبل، وهما اول الناس اللي كيتوقعوا الاخبار وكتكون صحيحه 100%. هما اللي كيديروا لها الدراسة ديالها باش كتكون صحيحه 100%، وهما اللي كيعطيوك الحقيقة دائما. بحال في كورونا داروا التوقعات ديالهم ديال العالم كامل، وبالضبط كورونا وقعت في العالم كامل. ولهذا الخوت ردوا بالكم، ديروا الحيطة والحذر، في اي لحظة تبدا الحرب في اوروبا، الله يحفظ.